عافاك اخويا امين، عندي مشكل، التليفون ما كيقراش ليا la carte. اختي، la carte mémoire الا ما كانش la carte التليفون، لا la carte ديال ال mémoire. الا كان la carte ديال التليفون، خصك تاكدي انه التليفون ديالك اولا مفلاشي، يعني مديسيملوكي، يعني كيخدم جميع الشبكات. هذا وحده. باش تنعرفوا هذه القضيه، la carte بطبيعة الحال الا كان فيها ال code PIN تتخشي la carte وكتقرا وكديري ال code PIN وما كيعطيكش ال réseau، راه صافي دير خصو يديسيملوكا التليفون. كتخشي la carte SIM وما تديتيكتاش كاع، خصك ديه المصلح ديال الهواتف الذكيه، لانه غتكون شي مشكلة في ذاك ال lecteur ولا شوف اش غيكون عندك تما. بالنسبة la carte mémoire، الا كانت la carte mémoire كتخشيها وما كديتيكتاش، خاصك اولا تعرفي تاكدي من السعة اللي كيدعمها هذاك التليفون. يقدر مثلا التليفون كيدعم واحد السعة ديال 16 جيجا وانت دايرة ليه la carte ديال 32 جيجا، راه ما غاديش تقراي. يقدر كذلك اختي انه ال format ديال la carte، تقدر انت دايرة ليها NTFS او لا هذا، هو ما غيقراهاش لك. يعني هادو كلهم احتماليات تقدر علاش la carte ما كتخدمش.